سأبكي وأبكي لأشعر أني ما زلت حيا وأن دمي رهن قيد الحياة، فلا ترغموني على الصمت، إني إذا ما صمت أموت وصوتي إني إذا ما صمت أموت، إذا ما افتقدت بكائي وصوتي انتقلت إلى عالم الميتين. سأبكي زمانا حلمت به لم يجئ، وحبا حلمت به مر كالطيف في ساحة العمر. لا ترغموني، دعوني أبكي أحلامي الذاهبات وأحلامي الآتيات، وأبكي السماء التي تتباعد عنا وتتركنا لنهار ممل وليل ثقيل الخطى لا نجوم به لا غيوم. سأبكي وأبكي بلادي التي تتبدى، بلادي التي تبتدي بمياه المحيط ولا تنتهي عند ماء الخليج، بلادي التي بعثرتها المطامع واستقطبتها الحروب وأبناؤها النائمون على عسل الذكريات، ذئاب على بعضهم وأرانب في وجه أعدائهم، وتلومونني حين أبكي عليهم وأبكي علي. سأبكي وأبكي على وطن كان قمحا وبنا ووردا، صار حربا ومقبرة، جثثا تشتكي نومها في العراء، وتستجدي الشمس ظلا، وتستجدي الريح فاتحة وغطاء. سأبكي على الفقراء الذين يعانون من شظف الموت تحت جنازير دبابة الجوع، تقصفهم طائرات المجاعة تأكل ما أبقت الحرب من خبزهم، لا يراودها خجل وهي ترسم عورتها فوق أجساد أطفالنا الداوية. سأبكي وأبكي على عمر ضاع مني كأني ما عشته، ما تعرفت عليه، ورافقني في المسرات والنائبات، وشاركني سر ما كتبته وما أهملته القصائد. دعوني أبكي وأبكي على ضوء دمعي وإيقاع حزني، وأسترجع الأمس ما صنع الله لي من سماء وأرض وبحر، من نعيم وسلوى، وما صنعته يداي من قلق وأسى وخصومات بيني وبيني. يا سلام يا سلام، فليرحمه الله. الله يرحمه.